القرآن دستور. ينعى صاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير سلمان بن عبد العزيز آل سعود وكافة أفراد الأسرة والأمة خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز آل سعود، حيث وافته المنية في تمام الساعة 1 من صباح هذا اليوم الجمعة الموافق 3/4/1436 من الهجرة. حتى جاء ذلك اليوم المبارك الموعود، وسمعنا بهلاك المجرم عبد الله ملك الحجاز. اجتمعنا مثل المعتاد في ذلك المكان المبارك المحصن من قبل الله سبحانه وتعالى، وكان الوالد عليه السلام قد غاب عنا ل9 ليالي قبل هذه الليلة، وكنا مشتاقون له كثيرا. وقبل صلاة الفجر بساعة أقبل علينا أسد الله المقدام بهيبته التي تخطف القلوب والأبصار، هو و2 من مرافقيه من إخوتكم الأطهار المعتادين على مرافقة الإمام أحمد الحسن عليه السلام في كل مكان وأينما ذهب. ودخل علينا عليه السلام وهو مبتسم فقال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فردت جميع السلام بشوق ولهفة، فقال عليه السلام: كيف حالكم يا أبنائي؟ إن شاء الله تكونون بخير جميعكم. فقالوا الإخوة: الحمد لله يا أبتي، نحن بخير والحمد لله. فقال عليه السلام: وصلكم خبر هلاك الطاغية عبد الله لعنه الله؟ فقالوا: بلى يا سيدي لعنه الله. فقال عليه السلام: هذا هو يوم الله، هذا هو وعد الله عز وجل لعباده الصالحين المخلصين. ثم قال عليه السلام: كيف بكم إذا رأيتم الإمام المهدي محمد بن الحسن العسكري روحي له الفداء؟ فقالوا: والله والله لو ناوأ بنا الجبال لناويناها معه. فقال الوالد عليه السلام: والله صدقتم، فلم يخلق الله أنصار على وجه الأرض مثلكم، لا قبلكم ولا بعدكم. ثم قال: الآن أريد منكم أن تشيروا إلى خياركم وتختاروا 10 للقاء الإمام المهدي محمد بن الحسن العسكري عليهما السلام. فهنا حرص الجميع أن يختاروا إخوتهم، ولم يخطر في بال أحد منهم أن يختار نفسه أو يفكر أنه أفضل من أخيه، فالكل يقول للكل: أنا أختارك. والوالد عليه السلام ينظر لهم ويبتسم عليه السلام، ثم قال: صلوا على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما كثيرا.
فصلى الجميع على محمد وآل محمد. قال الوالد عليه السلام: مرة أخرى أقسم بالله العلي العظيم أن الله لم يخلق مثلكم أنصار، خير الأنصار أنتم على وجه الأرض. لم يأتي أنصار مثلكم ولن يأتي أنصار بعدكم بهذا الإخلاص والوفاء والإيمان بالله عز وجل. فحمد الله وشكره، ثم سكت لبضع ثواني فقال: يجب أن تختاروا 10. فقال عليه السلام: كونوا 10 مجاميع، في كل مجموعة 4 مؤمنين، ولتختار كل مجموعة مكونة من 4 مؤمنين مؤمنا ينوب عنهم. ففعل المؤمنين مثل ما طلب الوالد عليه السلام، فاختارت كل مجموعة شخصا، فأصبح مجموع المختارين 10 مؤمنين. فقال الوالد عليه السلام: لقد حان وقت صلاة الفجر. فأشار لأحد الإخوة فقال له: قم وأذن. فأذن، وصلينا جماعة بإمامة السيد الوالد عليه السلام. فانطلقنا 12 رجل، ومعنا السيد الوالد عليه السلام، ونحن كلنا شوق وحماس ولهفة، وقلب ينبض مثل سرعة البرق، وجسد يرتعش مثل شجرة في يوم شتاء عاصف لعظم الأمر. فوصلنا إلى المكان الذي يتواجد به الإمام المهدي محمد بن الحسن العسكري عليهما السلام، فالتقينا به عليه السلام، وبعد السلام وحديث طال أكثر من 2.5 ساعة وجهنا عليه السلام وأخبرنا إخبارات غيبية سوف تحصل، وأحداث على مستوى العالم وبأدق تفاصيلها.
We are gathered to declare ourselves innocent from the hypocrite lie. ولا نعبد إلا إياه. The deceiving impostor behind the Facebook account which claims to be Imam Ahmed Hassan alayhi salam's Facebook. انتهت ال20 ثانية وانتهى التحدي. جمهات. أنت كاذب، أنت منافق، أنت رين الذي سقط اليوم. وها نحن أصحاب الرايات السود جئنا لنسحقكم بأرجلنا. وإلى المنافق اللعين الصابر، اعلن إن لي عندك